هذا حانوت يبيع العطر. سدرة. ايه كاين في الجزائر العسل يا هاوليك حبة السوداء مليح هذا ماساج. شينا موف شوية روايح، عنده شوية سلعة أصلية مخلطة أصلية بال l'extrait تاع العود. هاوليك flacon هدايا فيه 900 مليلتر يواسي 195 ريال. عنده روايح لابيدوس هادي يموتوا عليها الجزائريين les anciens يعرف فرنسية originale. هاذيك لابيدوس يحب يروح ما شاء الله. عندك les marques امارات كذا. طيب العود فيه واحد 1000 نوع، فيه الشيخ، فيه كذا cosmétique، كاين البخور تانيك، كاين البخور يجو بايط داخل فيه حطب. Normalement يبان. هادي في عود ما تشري هذاك العنبر، تشري هذا وتشعلو يتحمل ان شاء الله. هذيك ال mauve massage تاع الظهر، هذا massage black seed حبة السوداء، الحنة، الهلال، كاين la marque هلال مليحة هي اللي تمشي، وكاين السدرة هذيك ما شاء الله. خونا اليماني تهلا فينا حبيبي يماني، تهلا تهلا في روحك خو. هاو العنبر هذه واسي 10 dozen حنة، حنة هذه تاع البنات يا رسمي. اسمع عبد الرزاق ايوب نعاود نولو.